نطبق اللي تعلمناه. نجمة، براق. طالع قدامها ولد. ايه. إيه انا ما رح اقبل بهالشي. عفوا لو سمحت شوي، ليش عم تطلع ولد قدام بنتي؟ معقول هذا الشيء يعني؟ لا تاكل هم، هو كمان مبلش جديد، وبعدين نحن هلا عم نطبق الدرس. شو ما كانت تكون يا اخي، انا ما بدي. نماتي شو رايا تاي؟ شو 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 عم تقول؟ شو عم يقول هذا؟ لك بكسر له راسه هلا؟ شو هذا الحكي يا؟ تعمل مشاكل، اقعد مكانك. كان عم يبربر سليمان. طيب بس كان عم يسبني. خلص اقعد. يا الله دخيلك. يلا جاهزين؟ استعداد، هجوم. عمالك ابني، عمالك شوي. سهيل بيك. برافو. يلا بكفي، فيكن تعدوا. نعم برافو. تفضل حضرتك. حضرتك كمان تفضلي لهون. استعداد، شو جاهزين؟ سوسوكاتي، هجوم. حركاتك ضعيفة، لازم تتدرب أكثر. بس مو هذا هو السبب. عنا الايد ما بترفع النسوان. إيه طبعا طبعا. بكفي. تحية. شو عملت فيك ولا العمى؟ تفضل سهيل بيك، تفضل لعندي. قوم. هلا بتشوف. خلينا هلا نلاقي خصم لحضرتك. نعم. بس دقيقة. ما عم يلاقي حدا قوي، رح يجيب من برا مستورد يعني. عفوا، ممكن لحظة إذا بتريدي؟ خصم يلا. حضرتك جاهز. وين لقيت لي الخصم؟ تفضلي. سليمان. استعداد. بس استعداد. بس انا ما بقدر. استعداد.